جديد لشاعر علي بحر، قصيدة بلا نقاط. مهموم والواهس قصر والدمع روح الحرقة. مهموم. مهموم والواهس قصر. مهموم والواهس قصر والدمع روح الحرقة، والمال واهس لو قعد قدامه عمره مسرقة. مهموم والواهس قصر والدمع روح الحرقة، والمال واهس لو قعد قدامه عمره مسرقة. أحمد هو الله الما قطع والوادم المقرودة، والحمد لله والمهم والوسعة هم مسدودة. هو المهم والمو مهم عدى المهم الوحدة، ومودع وداع العمر ما دام عدى وعدى. ما دور ملاقى العمر سامر له صدمة وحسرة، والوحدة هم حلوة المهم مو ماله سامر سمرة. ما طال حلما طالما ألهم وما ألهاهم، ما ألقى وادم للوقع كل ما أقول ألقاهم. واسهر على حد ما سهر وارسم ملامح روحه، الما ماكل المر والحلو ما مر كلم لوحه. الحارق له صورة وما سمع حس الحرقهم صاحه، حرقوا له روح ودم سوا وما حس وراهم راحه. معلعل وادور عالدوا، المرمرها مرها الدلة، الدقة وصدرهم طولوا وما حد وقع على العلة. معلعل وادور عالدوا، المرمرها مرها الدلة، الدقة وصدرهم طولوا ما حد وقع على العلة. ومو حلوة كل موسم ورد، واقعد وعد الراحة، موسم حصاد وسومرة والمو أوادم طاحوا. عادوا ولم أهوى أحد، هم داموا هما راكد، قلوا لهم طول العمر ما راح أسامح واحد، قلوا لهم طول العمر ما راح أسامح واحد.